يلا شوف شوف، يلا تفضل تفضل روح. شلون راح يطير لك فردوس؟ ها شوف خالي، ها اسمع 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 اسمع. شو؟ اسمع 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 اسمع. شفته؟ اسمع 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 اسمع. شوفوا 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 شوفوا. I will look for you. I will find you. And I will kill you. ها تيم فهود، شوف شلون اخذ الخربطه، ها؟ لا شوف والله تسويها؟ شوف عليك، شوف هذا شو وين يسوي هذا؟ الله الله ورا الله، شنو؟ وينه؟ شلون اختفى؟ خفيف. وينه؟ فهود تكفى صور. هاي شنو شو اصورك؟ صورني صورني، شوف شلون اخفي. شلون اختفى؟ اي والله تيم، ورني ورني. قسما بالله مو موجود بالصورة، والله والله مو موجود بالصورة التيم. تكفى تكفى صور. الله تكفى صور معك. الله والله موجود، الله رب الكعبة موجود موجود، انا موجود موجود. خالي وخر ايدك، لان انا مو مسؤول عن ولا شيء. امسك خالي، هذه ايد سحريه، امسك هذا الحين، ارعص ايدك حيل. الحين جسمك واحساسك كله صار بالايد. صح. شلون؟ انا اقول حط ايدك هني. حلو، الحين هذا شنو خالي؟ هاي حمراء. حلو، لو احط حمراء على الصبع المتين، شو راح يصير بايدك هني؟ لا يا خالي ما يصير. خالي خالي اسمع اسمع اسمع، لا تطول بالحكي، امسك امسك الايد، امسك الايد، لا تختلف بسرعة، امسك امسك الايد من تحت هني، اعطي ايدك هني، حط ايدك هني، لا تخاف، بغسل لك الحمراء، ايش راح يصير بايدك هني؟ ماي. امسك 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 امسك، راح اقص ايدك. هاي هاي. هذا الفيلم جايب لي من برا، ممنوع بالكويت. هذا الفيلم اي شيء راح يصير بالفيلم راح يصير عندنا صج. والله يعني مو تغلط غلطه، يعني مو تتحرك ولا تصرخ ولا تسوي شيء، خليك عادي. ها خالي دير بالك، خطر هذا قاعد اقول لك. شو شغل الفيلم تاتي؟ لا بس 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 بس.